يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبنا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد يا رحمة للعالمين، يا رحمة للعالمين.